السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا. اليوم ليلة 6 محرم سنة 1446، أجواء ليالي محرم في مدينة مشهد عند الإمام الرضا عليه السلام. هذا شارع واعظ طبسي يصل نهاية حرم الإمام الرضا عليه السلام. كما تشوفون الإمام قدامنا. هذا الشارع كله مسوين مواكب. الله يتقبل من الجميع إن شاء الله، مأجورين. الله يتقبل العزاء. اللي هناك سبق الأداء. جون مادرم جایی رو ندارم برم. قبول باشه. به درد تو نخوردم هیچ وقت، میدونم خودم يا فاطمة الزهراء. Belki ما شاء الله ما شاء الله بهذا الشباب. سلام. صلى الله عليك يا علي بن موسى الرضا عليه السلام، يا أبا الحسن، يا علي بن موسى الرضا، يا غريب طوس، يا أبا عبد الله. دست تو رو میبوسم علی جان، علی جان. سعيد صافي الرويثي، عمك طب كربلة، قالت له مر على النهر، قالت له مر على النهر. ناخذ لنا بسكت. آقا یه دونه بده. بای بای می‌کنم. يلا حجي. سن. فجر تأجيل الفرح صلى الله عليك يا علي بن موسى الرضا عليه السلام. هذا شارع واعظ طبسي من شارع خزعل إلى العتبة الرضوية، حرم الإمام الرضا عليه السلام، ليلة 6 محرم سنة 1446، مدينة مشهد المقدسة. تحياتي رسول معاكم أبو زينب، دليل سياحي مترجم في مشهد. شوفوا الخضار والطبيعة الحلوة قبال الحرم. السلام عليك يا علي بن موسى الرضا عليه السلام. هذا من هنا يطلع على شارع الإمام الرضا عليه السلام، ودار الشفاء وصيدلية الإمام. الزوار هواية يسألون عليه. هذا هنا، هذا دار الشفاء وصيدلية الإمام. طبعا فتشي دار الشفاء الإمام ما عندهم متخصصين هواية، أكثر الشباب يجون يقولون دار الشفاء من الطبيب. عندنا مستشفى الرضوي، هذيك مستشفى اختصاصية وبيها أطباء فوق التخصص، وهذا دار الشفاء. دار الشفاء للحالات الطوارئ، وهاي أكثر شيء استفادوها. بس الصيدلية مالتها صيدلية 24 ساعة وخاش صيدلية. وهذا هنا قبال، هذا الدخولية شارع الشيرازي. الله يتقبل من الجميع الزيارة إن شاء الله.